आज जो मैं तिलावत आपको सुनाने जा रहा हूँ, बहुत ही प्यारी आवाज़, दिल को छू लेने वाली, दिल की गहराइयों में उतरने वाली, जिसको सुन के बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ألا تطغوا في الميزان ألا تطغوا في الميزان والسماء ألا تطغوا في الميزان. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم خلق الإنسان علمه البيان. بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والسماء والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي
فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب بينهما برزخ لا يبغيان فبأي